أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم. السلام عليكم ورحمة الله. الرياضيات مع سعيد تقدم ثقافة دينية. إعداد وتقديم الأستاذة أمة الله والأستاذ سعيد. السؤال الأول: عدد القرآن الكريم هو 116 سورة، صحيح أم خطأ؟ وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى والجواب خطأ. الحبيب مشيدا أنمى إليه بل عدد سور القرآن الكريم هو 114 سورة، ويبدأ من الفاتحة وينتهي بالناس. أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا. عدد ذكر في القرآن هو 100,000، صحيح أم خطأ؟ خطأ. راب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون نعم صحيح. مثالا وأبر محتسبا قال تعالى: وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. سورة الصافات الآية 37. عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجال وأبر محتسبا في القرآن الكريم هي سورة البقرة، وأقصر سورة هي سورة الإخلاص، صحيح أم خطأ؟ تطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجال طبعا خطأ. فأزيد أسراب الغيوم جمالا. أطول سورة هي سورة البقرة، أما أقصر سورة في القرآن الكريم فهي سورة الكوثر. خير العميم مثالا فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم أركان الإسلام هو الصوم، صحيح أم خطأ؟ هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. خطأ طبعا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه. أركان الإسلام 5، وهي الشهادتان، الصلاة، الزكاة، الصوم، والحج من استطاع إليه سبيلا. فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة. كلمة في القرآن هي فأسقيناكموه، صحيح أم خطأ؟ أم خطأ؟ بسم الذي علم الإنسان بالقلم واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم فاستيقظت. نعم صحيح، هي أطول كلمة في القرآن الكريم. وآخرون من النور العظيم. قال تعالى: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. سورة الحجر الآية 22. النور العظيم عمي ومولد أباج الأكوان طلعته. آية في القرآن الكريم
هي مدهامتان، صحيح أم خطأ؟ في عروش الروم لم تقم، كم من ملوك تواروا بعد مطلعه، فشمسه تخفي الأضواء في النجم، والجد أسمى. نعم، مدهامتان هي أصغر آية في القرآن الكريم. في الكتب كالرسم بلي بفقد. قال تعالى: مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. سورة الرحمن الآية 64. حليمة نحو الأم سائلة، أما وراه ولي ضارب الخيم، قالوا حليمة كم طفل بغير أب، وهل أتيت لأجل المال والغنى؟ القرآن هي سورة البقرة، صحيح أم خطأ؟ قومها تحمله في عشم، فجادت الأرض بالخيرات باسقة، في ظل نفح من الهتان والديم، درت ضروع قطيع خطأ طبعا. وأورمت كطيور النعم بالشحم، وشق أم القرآن هي سورة الفاتحة، وسنام القرآن هي سورة البقرة، وقلب القرآن هي سورة ياسين، وعروس القرآن هي سورة الرحمن. وصابه الكرب مما ذاق من يتم، وعاش في كفل عم ناصح فطن، منافح حاميا أنعم. أصغر حيوان أشار إليه القرآن الكريم هو البعوضة، صحيح أم خطأ؟ عليه خاف يهودا أن تلاحظه، فإن طبع يهود ناكث الذمم، وقد تسام بفضل من صحيح طبعا. وصدقه في قريش غير متهم. قالت خديجة، قال تعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. سورة البقرة الآية 26. فضلت بكمال الدين والحكم، جاء الأمين إليه في مغارته، برجفة تشخص الأبصار. النبي طلب منه قومه إحضار مائدة من السماء وعيسى عليه السلام، صحيح أم خطأ؟ آيات تذكرة، فقال ماني بأهل الخط والقلم، فقال اقرأ برب الكون معتصما قرآن. نعم، إنه عيسى عليه السلام. صل وسلم وبارك طيب. قال تعالى: إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. سورة المائدة الآية 112. مضطربا مداثرا بردة للعقل متهم. عدد يعقوب عليه السلام هو 11 ابنا، صحيح أم خطأ؟ الأمر أن الله مرسله يهدي العباد طريق الحق والقيم، وأنه داع لتوحيد خالقه. خطأ طبعا. هادم الطاغوت والصنم، وأنه سيد السادات. عدد أبناء يعقوب عليه السلام هو 12. يوسف عليه السلام إضافة ل11 كوكب. شفاعته يوم الحساب بإذن الواحد الحكم، وصار يدعو إلى الرحمن محتسبا، فصرمته قريش. لا تنسوا تشجيعنا. فيها تنزل آيات مطهرة، والقلب في غفلة والأذن في صمم، دعا أبا لهب للدين يدخله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. كانت هذه معلومات من القرآن الكريم، من إعداد وتقديم الأستاذ سعيد والأستاذة أمة الله. فكرة الأستاذ عصام عن قناة شوف ميكس. شكرا لكم على المتابعة، إلى اللقاء. خديجة مات العم في سنة، عام من الحزن مصبوغا من الألم، شادا ملاذا من الأهوال ممتنعا،
ينوء منه ذوي الشدات والهمم. وهاجرت ثلة لله درهم إلى النجاشي وفي العهد والذمم. وراح يدعو بقرب من قبيلته لطائف دون حراس ولا حشم. فاستقبلته رجال من قبائلها وصدهم شركهم تبا عن الحلم. كانت شياطينهم فيهم معلمة